صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله ينعاد علينا بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله تكونوا كامل عيدتوا لاباس. السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم لاباس. لهنايا كان نهار ثاني عيد، جات العين وخرجت كامل هذاك القش اللي نحيته من الصاله باش نفرشوها وكلش تاع الكوزينة ثاني نحيته وخليت حتى تجي العين. نهار جات مالا رحت افرزت الحوايج اللي جو في الماشينه اللي نغسلهم باليد. المهم هنايا راني يلا يلا مع العين، كما تعرفوا يا البنات نهار تجي العين نموتوا بالفرحه، وشكون اللي كيفي. هنا ثاني راني مع الاولاد لهنايا راهم فرحانين بالعيد بالاجواء بكلش. هذه هي، حبيت نوريكم الاجواء ومن بعدها دخلتكم للكوزينه. دوك نبداو نجهزوا في الحوايج تاع المهيبه تاعنا. شوفوا كيفاش جاي وفيه هذه، وراني بديت نحط في الحلوة تاعي هذه، وعندي هنايا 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 même هنا عندي. المهم هذو هما، دوكا نفرس ونحط واش حبيت ونعاود نوري لكم. هنايا خيرت هذا تاع التيل مادام ما parce que الاخر واحد الموديل خرج جديد كيما هكا، جربت فيه وما صلحليش، ما كفاليش بزاف، ايا رحت شريت هذا جبته ما يكفيني. شوفوا البنات يا اخي كيما قلت لكم هذا راني حطيت فيه شوية مقروط، وشوفوا عندنا هذا وعندنا هذا، يعني هذو الحبات اللي خيرتهم. عندنا هذا تاع الورده ما وريت لكمش parce que كنت ما خدمتوش بكري، خدمتو retard لا بيها ما شفتوهش. هذا هو كاطو الورده، شوفوا فيه جاني من هكا درتو. هذا صابلي عادي ممكن نحط منه ممكن لا. وهذا تشارك، شوفوا الحبة تاعو. وهذا المثلث تاع الورقة، ها هو تاع الورقة وهذا تاع المثلث. هذه هذو هما الانواع اللي عندي. en plus البقلاوه ثاني راهي في ال four، روحوا نشوفوها. لهنا راني شوفوا راني كنت ندير في التحلية، راهي في الثلاجة دوك نوريها لكم ثاني. وهذه هي البقلاوه، ها هي هنا، هذه هي راني حاطتها هنا، دوكا نجبدها وارواحوا نشوفوا التحلية تاعنا راهي في الثلاجة تبرد. هذه هي راهي جمدت. دوك نكمل الطبقات الثانية والثالثة. ثاني شريت هذا crème dessert باش نديرو مع الفواكه، وهذه هي. هنايا راني بديت نحط في الحبات نتاعي. شوفوا حبيت نوري لكم الطبقة الاولى واش حطيت فيها. حطيت الكاطو تاع الورقة تاع المثلث والورده والمقروط، ومن بعد حطيت تشارك وحطيت بوسو وحطيت وفوقهم حطيت البقلاوه وحطيت المعسله هذيك ولا المشوك ولا كل واحد واش يقول له، حطيتهم في الطبقة الاخيرة. وهذا هو الشكل النهائي نتاع ال boîte اللي درت فيها الكاطو، وان شاء الله تكون تعجبهم وان شاء الله بصحتهم. وهذه هي. ولهنايا جبت لكم الصاله. مرحبا، كيفاش هنا راهو النهار الثاني، راهم جايين تاع المهيبه ان شاء الله. راني بديت نوجد، شوفوا دركا راني درت هذه، حطيت الصينية نتاع الكاطو تاعي، حطيت منها هذو شوية مكسرات شوية كوكاو حلوة هذه. دوك نزيد نجيب ترمس تاع الحليب والقهوة وتاع لاتاي، وهذيك ال côté اللي من هنا راح نحط فيها الغداء. مش مدايره غدا كبير كبير، خطيه هكا برك تاع راه عليا الحال ومنا l'essentiel راح نحط حوايج خفيفة وفريت. وهنايا راني حبيت نوري لكم ب les photos باش هكا يعودوا حوايج واضحين، هكا كش ما تعود وحده حابة تدي فكرة ولا خليت لها les photos باش تهزهم براحتها بلا دير عليهم capture ولا. المهم هذه هي، انا مديت لكم افكار وكل وحده واش تحب دير، كل وحده مقدورها، كاين اللي عندها كاين اللي ما عندهاش، ديري مقدورك واش يعود عندك. ونقول لكم ان شاء الله كامل العقوبة ليكم كامل ان شاء الله، كل وحده راهي متمنيه، كل وحده راهي حابة ان شاء الله العقوبة ليها يا ربي. ربي يهنينا كامل ان شاء الله. ان شاء الله تعجبكم واش حطيت واش درت، قولوا لي اذا عندكم افكار جديدة هكا بالك نستحقوها منا وجاي ان شاء الله. وهذه هي، انا شوفوا كيفاش فرشت الصالون تاعي، يعني simple في simple عادي، ما زدت حتى حاجة هكا ولا عادي simple كما راكم تشوفوا. وهذا لهنايا الغدا اللي درتو، شوفوا ثاني راه متواضع جدا، يعني ما كفانيش الوقت، وهذا واش كفاني الوقت ودرت. وان شاء الله درت التحلية هذه، شوفوها نتاعها كيفاش خرج لي، même هذاك ال crème dessert شوفوا كيفاش درتو مع شوية موز ومع شوية مكسرات ومنا، يعني هي خرجت top. mais المهم شوية الحالة متواضعة. الفواكه والله ما لقيت، كان في هذا النهار ثاني عيد والو ما لقينا والو. وهذا واش لبست، هذه هي la robe اللي لبستها. ومن بعد زدت خليتكم مع les photos تشوفوا تاع الغدا كل حاجة وحدها في les photos هكا كاش ما تدو افكار ولا حاجة. ولهنايا وصلنا لنهاية الفيديو، نقول لكم ديروا لي j'aime، عندكم تنسوا ديروا j'aime، ونقول لكم سلام bye.